السلام عليكم. في الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش غادي نخدموا هذا لو بوني. غنخدموه بالغرزه في بحال اللي درنا في لي شارب ولي ميتان اللي في الفيديو السابق باش نكملوا لونسومبل. لا بوم ديال لو بوني غادي نخدموها بكروشي 5 ملم، وبالنسبه لسلسله البدايه خاص يكون فيها مولتيبل دو 3، يعني تبقاو غاديين 3 الغراز 3 3 3 حتى تكملوا الدوره ديال الراس. بالنسبه لي انا غادي ندير 72 غرزه. بسم الله. كنديروا عقده البدايه، واحد جوج ثلاثة 4. كملنا السلسله. دابا غير خصنا نسدوها، كنبقاو غاديين معاها بحال هكا باش ما تعواش، وغادي نسدوها في اول غرزه خدمناها. كندخلوا لو كروشي في هذه الغرزه، كناخذوا الخيط كندوزوه في لي دو بوكل اللي عندنا في لو كروشي، وفحال هكا سدينا سلسله. دابا غادي نبداو في اول صف، كنطلعوا بجوج ديال الغرزات. غادي نجيو لهاد الغرزه اللي هنا وغادي نديرو عمود بلفه، اون بريد. باش نديرو عمود بلفه كندورو الخيط على لو كروشي وكندخلوه في هاد الغرزه، كناخذوا الخيط كيوليو عندنا 3 بوكل، كناخذوا الخيط كندوزوه في جوج، كيبقاو لينا 2 بوكل، كناخذوا الخيط وكندوزوه في جوج. غادي نعاودو نفس العمليه في الغرزه اللي حداها. كناخذوا الخيط كندخلوه في الغرزه، كنعاودو ناخذوا الخيط كيوليو عندنا 3 بوكل، كناخذوا الخيط في جوج، كنعاودو ناخذوا الخيط وندخلوه في جوج. غادي نبقاو غاديين بحال هكا على طول الصف، كنديروا عمود بلفه في كل غرزه من السلسله. فوالا كملت الصف الاول. غادي نمشيو لهاد جوج غرزات ديال الديبار اون بيك دون لا دوزيام، كنمشيو لهاد الثانيه اون بيك دودون، كناخذوا الخيط وكندوزوه ديريكتومون في لا بوكل. بحال هكا كملنا الصف الاول. دابا الصف الثاني غادي نونفلوبيو هاد لي دو شينات، هاد الجوج غرزات ديال الديبار. غادي ندوزو لو كروشي من اللور، كناخذوا الخيط وكندوزوه ديريكتومون في لا بوكل. دابا غنطلعوا بجوج ديال الغراز، وفحال هكا غادي نكونوا درنا اون بريد اون اريير. غادي نجيو لهاد العمود بلفه اللي هنا وغادي نديرو اون بريد اون افون. باش نديرو اون بريد اون افون كناخذوا الخيط كندوزو الكروشي ديريير لا بريد مورا هاد العمود، كنعاودو ناخذوا الخيط عندنا 3 بوكل، كندوزو الخيط في 2 بوكل، كيبقاو لينا 2 بوكل، كناخذوا الخيط كندوزوه في 2 بوكل. دابا في هاد لا بريد اللي حداها، هاد العمود اللي هنا، غادي نديرو اون بريد اون اريير. كناخذوا الخيط كندوزو لو كروشي ديريير لا بريد، كناخذوا الخيط عندنا 3 بوكل، كندخلو في جوج بي في جوج. وهذه اللي هنا غادي نديرو فيها اون بريد اون افون، عمود بلفه من الامام. كناخذوا الخيط كندوزو لو كروشي ديريير لا بريد، كناخذوا الخيط عندنا 3 بوكل، كنديرو في جوج بي في جوج. كتعطينا هذا الشكل. هذا كيجي عمود بلفه، هذا كيتعتبر اون بريد اون اريير، هذا اون بريد اون افون، اون بريد اون اريير، اون بريد اون افون. وغادي نكملوا بحال هكا طول لو لون ديال لو رون. نبقاو غاديين اون بريد اون اريير، اون بريد اون افون حتى نكملوا الصف ديالنا. قربت نكمل الصف الثاني، بقات ليا اون بريد اون افون، عمود من الامام.
دائما في الاخر ديال كل صف من هاد لابوند خاص يكون العمود اللي غنديرو خاصو يكون عمود من الامام، يعني اون بريد اون افون. دابا غنسدو الصف، كنمشيو الغرزه الثانيه ديال لا شينيت دو ديبار، اون بيك، كناخدو الخيط اي اون لو باس ديريكتومون في هاد لا بوكل هنا. وكيف ما درنا هنا on va envelopper هاد لي دو شينيت par derrière، يعني كندوزو لو كروشي par derrière، كناخدو الخيط et on le passe directement في لا بوكل اللي عندنا في لو كروشي. كنطلعو بجوج ديال الغراز وغادي نبداو نديرو فوق كل بريد اون افون اون بريد اون افون، et فوق كل بريد اون arrière اون بريد اون arrière. فوق ما يبان لينا عمود من الخلف كنديروه عمود من الخلف، ومن يكون عندنا عمود من الامام كنديرو عمود من الامام. كناخدو الخيط كندوزوه derrière كندوزوه devant la bride، on passe par deux et on passe par deux. وغادي نكملو بحال هكا على طول الصف، وهذا غيكون هو لو باترون ديالنا حتى نكملو لا بوند. يعني كنبقاو غاديين اون بريد اون افون اون بريد اون arrière. ملي كنوصلوا لهنايا خاص دائما تكون اون بريد اون افون هي في الاخر ديال الصف. كنسدو في لا دوزيام شينيت ديال لا شينيت دو ديبار و اون انفلوب هنايا هاد لي دو شينيت دو ديبار اون لي انفلوب par derrière باش كنديرو هاد ليفي ديال اون بريد اون arrière. بالنسبه ليا انا غادي ندير 10 ديال لي رون ونرجع معكم. بالنسبه ليا انا je vais faire 10 rons. نتوما si vous voulez faire plus ou moins c'est à vous de voir. يعني le patron il est pas fixe, chacun il l'adapte كيف ما كيبغي. Voilà, je continue. غادي نكمل ان شاء الله لي 10 rons ونرجع معكم. فوالا كملت لا بوند ديال لو بوني ديالي. فوالا كيفاش كتجي، درت فيها 10 صفوفه باش كتحسبوا شحال درنا من صف. il suffit de voir هاد لا بارتي اللي فيها لي بريد اون arrière. كتحسبوا هاد لو بغان هذا اللي هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 وهذا هو العاشر. دابا غادي نبداو لو كور ديال لو بوني. كنا خدمنا بالكروشي نمره 5، دابا غادي نبدلو لو كروشي وغناخدو كروشي نمره 6. غادي نطلعو 3 ديال الغراز زائد غرزه ديال السيباراسيون، وفي نفس البلاصه اللي سدينا فيها لو رون كنديرو اون بريد عمود بلفه. كندورو الخيط كندخلو في هاد البلاصه نفسها اللي سدينا فيها 3 بوكل في جوج ثم في جوج. الا كنتو شفتوا لا فيديو السابقه ديال لي ميتان، لا فيديو اللي قبل منها ديال لي شارب، غادي يجيكم لو بوني ساهل. كنحسبوا جوج ديال الغرزات ما كنخدموش فيهم وكنخدموا في لا تروازيام. كنديروا عمود بلفه تروازيام، كنديروا غرزه ديال السيباراسيون، كنديروا عمود بلفه في نفس البلاصه نفس الغرزه. كندوروا الخيط كنخليو جوج ديال الغراز، كنجيو لا تروازيام كنديروا فيها اون بريد عمود بلفه زائد اون ماille de séparation زائد une bride dans le même endroit. On continue. كنخليو جوج ديال الغرات
وكنخدمو في لا troisième. Une bride, une maille de séparation, une bride dans le même endroit. On continue comme ça tout le long. نكملوا بحال هكا. هاد لو باترون غيكون هو لو باترون ديالنا. غيكون هذا هو لو باترون ديالنا tout le long ديال لو رون. ونتلاقاو هنايا. كنخليو دائما جوج ديال الغراز وكنخدموا في الثالثه. Une bride, une maille de séparation, une bride. فوالا كملت اخر في الصف الاول. كنسد هاد الصف في لا troisième chaînette de départ. دابا غادي ندخلو لو كروشي في هاد ليسباس فيد اللي في الفي. كناخدو الخيط وكندخلوه ديريكت في لا بوكل باش نبداو الصف الثاني. كنطلعو 3 ماي بلس اون ماي دو سيباراسيون. في نفس ليسباس ديال في هنايا هاد ليسباس اللي هنا كنديرو اون بريد عمود بلا فا. غادي نجيو لهاد ليسباس هذا اللي في هاد في اللي حداها كنديرو في يعني اون بريد عمود بلا فا زائد غرزه ديال سيباراسيون زائد عمود بلا فا. كنديرو نفس الشيء في هاد الفي هادي. كنجيو لهاد ليسباس كنديرو في تولي عندنا في سور في عمود بلا فا غرزه ديال سيباراسيون عمود بلا فا. في وسط كل في غادي نخدمو في. كنبقاو غاديين بحال هكا حتى كنكملوا الصف. وهذا هو لو شيما اللي غادي نتبعوه طول لو لون ديال لو بوني. يعني هذا هو لو شيما اللي غادي نتبعوه حتى نكملوا لا لونغور اللي بغينا في لو بوني. غادي نبقى ندير في فوق كل في ومن نوصل لهنايا كنسد الصف ديالي في لا troisième chaînette. كندخل لو كروشي كناخذ الخيط pour commencer le nouveau rang وكنطلع 3 بريد بلس اون مايون لير بلس في لو ميم اسباس كنديرو اون بريد. فوالا كملت لو كور ديال لو بوني. درت فيه 20 رون. نتوما تقدروا ديروا اكثر او اقل على حساب كل واحد و لو موديل اللي بغى يجيه في لو بوني واش بغى يجي طايح او لا. دابا لو رون سويفون اللي غنديرو غادي يكون ان رون دو ديمينيسيون باش غادي نسدو لو بوني من الفوق. كنطلعوا 3 الغراز. غادي نجمعوا هاد لي دو في اون سول. يعني كنديروا هنا اون بريد عمود بلا فا وما كنكملوش. كناخذوا الخيط كندخلوا ديريكتومون في الفي. كناخذوا الخيط عندنا 3 بوكل. كناخذوا الخيط كندخلوا في جوج كيوليو عندنا 2 بوكل في لو كروشي. ما كنكملوش العمود يعني on termine pas la bride et on passe directement la deuxième V. يعني كناخذوا الخيط كندخلوا ديريكتومون في لا دوزيام في. كنعاودوا ناخذوا الخيط كندوزو في جوج كيوليو عندنا 3 بوكل في لو كروشي. غادي ندوزو فيهم 3 بحال هكا. جمعنا هاد لي دو في وحده. غنديروا لا ميم شوز لهادو. يعني اون باس ديريكتومون كناخذوا الخيط كندوزو لهاد الفي ناخذوا الخيط كندوزو في جوج كيولي عندنا 2 بوكل اون تيرمين با. نعاودوا ناخذوا الخيط اي اون باس على لا دوزيام. ناخذوا الخيط عندنا 4 بوكل اون باس بار 2 et après on passe par 3. غادي نكملوا بحال هكا tout le rond ديال diminution. يعني كنديروا une bride non terminée et on passe le deuxième V.
كنديروا une deuxième bride non terminée. après كندوزو في les 3 بوكل اللي عندنا في le crochet. كنبقاو غاديين فحال هكا حتى كنكملوا لو رون. كنديروا عمود بلفه بلا ما نكملوه، كنعاودوا ناخذوا الخيط وكنديروا عمود بلفه واحد اخر ما كاملش، من بعد كندخلوا لي 3. الا وصلتوا لا فان ديال لو رون ديالكم وبقات لكم اون سول في وما عندكمش واحده اخرى اللي غتجمعوها معاها، نو vous inquiétez pas، انا غادي نوريكم سكيل فو فير. alors كناخذوا الخيط on passe directement sur la V، كنديروا une bride non terminée يعني كندوزو في جوج كيبقاو لينا دو بوكل، كنمشيو ديريكتومون لا 3e chaînette ديال لا شين دو ديبار، يعني الغرزه الثالثه ديال هاد لا شينيت دو ديبار. كندخلوا فيها لو كروشي، كناخذوا الخيط، عندنا 3 ديال لي بوكل، كناخذوا الخيط وكندوزو فيهم ب3 اي كوم سا كنكونوا جمعنا هاد لا ديرنيير في مع هاد لي 3 شينيت دو ديبار. اي كوم سا غادي نكونوا سالينا اخر رون عندنا في لو بوني. غادي ناخذوا اسي دو فيل اللي غادي نجمعوا به هاد لو او ديال لو بوني، كنقطعوه، ناخذوا اسي دو فيل كنقطعوه، كنديروا اون ماي باش كنسدو، كنبقاو غاديين فحال هكا حتى كنكملوا كاع لي ماي اللي عندنا في لو او ديال لو بوني. Et voilà, le bonnet il est fini. كملناه. نتمنى تكون عجبتكم لا فيديو. الا عجبتكم لا فيديو ما تبخلوش عليا بلايك وما تنساوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. على بروشين ان شاء الله.